Bonjour mes élèves, on se retrouve dans une nouvelle séance. Aujourd'hui, on a une leçon d'orthographe. Ou et ou. Ou et ou, ce sont des homonymes. كما كتسمع شنو كنسمعوا ou et ou. نفس النطق, la même prononciation. Les homonymes هما les mots qui ont la même prononciation mais qui n'ont pas le même sens. ما عندهمش نفس المعنى et qui ont une écriture différente. الكتابة ديالهم ماشي بحال والمعنى ديالهم ماشي بحال مي اللي عندهم متشابه هو النطق لا برونونسياسيون. يعني كما كنطقوا هذه عندنا او اي او، واخا هذه زايده عليها هاد لاكسون هذه ولكن كتنطق بحالها او اي او، ولكن المعنى ديال هذه ماشي هو ديال هذه. تفهمنا؟ Les homonymes, ce sont les mots qui ont la même prononciation et qui n'ont pas le même sens et qui n'ont pas la même écriture. تفهمنا؟ نشوفوا دابا le texte اللي عندنا. J'observe et je découvre. Sur la rive où on construit la tour Mohammed VI se trouve le grand théâtre de Rabat. On peut se rendre à cet endroit en autobus, en voiture ou en tramway. فهمنا؟ قالك sur la rive هي الضفة. قلنا هاد لو تياتر محمد 6 elle est construit sur la rive ديال بورقراق. داكوغ؟ نهر ديال ابو رقراق، يعني على الضفة. او ها هو او اللي كنهضروا عليها. او اون كونستروي يعني المكان فين كنبنيو لا موسكي او بيان لا تور محمد 6 se trouve le grand théâtre de Rabat. يعني الضفة اللي فيها ديك البرج ديال محمد السادس تما كيتواجد المسرح الكبير ديال الرباط. on peut se rendre à cet endroit يعني نقدروا نمشيو ونوصلوا لهذا المكان en autobus يعني في l'autobus, en voiture ou en tramway. داكوغ؟ ها هي او الاولى اللي عندنا في لو تيتر ديالنا وها هي او الثانيه. صافي نشوفوا لي كيسيون اللي طالبين منا. او construit-on la tour محمد 6 يعني فين كيتواجد ولا فين مبني لا طور محمد 6 برج محمد السادس فين؟ sur la rive. داكوغ؟ او ملي كنطرحوا السؤال او on cherche le lieu كنقلبوا على المكان فين كيتبنى لا طور محمد 6 sur la rive. داكوغ؟ كتبوا هنايا sur la rive. Comment peut-on se rendre à cet endroit? وكيفاش نقدروا نمشيو لديك المكان؟ ها هي on peut se rendre à cet endroit en autobus, en voiture ou en tramway. d'accord؟ غادي نكتبوها انت في لوكاي ديالك، غادي تكتب يعني لا ريبونس كومبليت. غادي دير on peut se rendre à cet endroit وعاد تكتب en autobus. ياك en autobus, en voiture ou en tramway. صافي en autobus, en voiture ou en tramway. نشوفوا دابا je réfléchis et je comprends. Relève dans le texte les mots qui se prononcent de la même façon. غادي نستخرجوا من النص الكلمات اللي كيتنطقوا بنفس الطريقه. نمشيو لو تكست ديالنا نقراوه نعاودو نقراوه. Sur la rive où on construit la tour Mohammed VI se trouve le grand théâtre de Rabat. On peut se rendre à cet endroit en autobus, en voiture ou en tramway. فين هما الكلمات اللي كيتنطقوا لنا بلا ميم فاصون هي هذه او اي او. صافي غادي نجيو هنا ونكتبوهم او اي او. Ces mots s'écrivent-ils de la même façon? قالك هاد الكلمات هادو بجوج واش كيتكتبوا بنفس الطريقه؟ بطبيعه الحال لا. non ils ne s'écrivent pas de la même façon. غنكتبها لكم هنايا. ils ne s'écrivent pas de la même façon. كيتكتبوش بنفس الطريقه.
صافي. ils ne s'écrivent pas de la même façon. ont-ils le même sens؟ واش عندهم نفس المعنى؟ شنو اللي قلنا المعنى ديال هذه كتعني لنا المكان، وهذه كتعني لنا الاختيار لو شوا، كيخيرونا ولا كنختاروا ما بين جوج الحوايج. داكوغ كيما هنايا en voiture ou en tramway، يعني هاد البلاصه كنمشيو لها بالسياره او بالترامواي. داكوغ يعني عندك الاختيار، بغيتي تمشي بالوطوبيس، بغيتي تمشي بالسياره، بغيتي تمشي بالترامواي. داكوغ قلنا هادي il exprime le lieu ولا indique le lieu، وهادي il exprime le choix الاختيار. ont-ils le même sens؟ غادي نكتبو نو حتى هنايا غادي نديرو، غادي نزيدو ils n'ont pas le même sens. ما عندهمش نفس المعنى، ما كيتكتبوش بحال وما عندهمش لو ميم سونس. نشوفوا لا تروازيام كيستيون. كان ديك لو مو او، هما دابا كيسولونا قالك شنو علاش كدلنا او؟ قلنا او انديك لو ليو، المكان. par quelle expression peut-on remplacer le mot ou؟ شنو هي العباره اللي نقدروا يعني نعوضوا بها هاد او؟ بحال مثلا هنايا هاد او هادي باش نقدروا نبدلوها. on peut se rendre à cet endroit en autobus en voiture. هاد او نقدروا نعوضوها ب ou bien en voiture ou bien en tramway. تفهمنا؟ كنعوضوها ou bien. غنكتبها لكم هنايا. on peut remplacer le mot ou par l'expression ou bien، يعني بالعبارة ديال ou bien، par l'expression ou bien. أو هاد او كتعني أو صافي. on peut remplacer le mot ou par l'expression ou bien. ندوزو دابا je retiens باش نفهمو أكثر شنو كتعني لنا ou avec l'accent et ou sans accent. ou هي اللي ما عندهاش l'accent exprime le choix، تعبر عن الاختيار. on peut le remplacer par ou bien، نقدروا نعوضوها ب ou bien. هاهما عطينك مثال باش تفهم أكثر. préfères-tu prendre l'autobus ou le tramway؟ يعني كتفضل تاخذ الطوبيس ولا الترامواي. هاد او يعني او بيان، كتختار هادي ولا هادي. او ديال اكسون اللي عندها اكسون انديك ان اندروا ان ليو، يعني كدلنا على واحد المكان. اكزامبل l'endroit où on construit la tour Mohammed VI est magnifique. je sais où il est، يعني كنعرف فين هو. داكوغ l'endroit où المكان اللي مبني فيه لا طور حسان او بيان لا طور محمد 6 اي مانيفيك. تفهمنا؟ قلنا او كنقصدوا بها لو ليو، او هذه كدلنا على لو شوا الاختيار ما بين هذه ولا هذه. بحال مثلا هنايا ديال او كان شي واحد كتسولو على شي حاجه باش يختار منها، كتقول له tu veux sortir ou rester à la maison؟ واش بغيتي تخرج ou bien rester à la maison؟ بغيتي تخرج ولا تبقى في الدار؟ tu veux rester à la maison ou bien tu veux sortir ou rester à la maison؟ ou bien tu préfères le bleu ou le jaune par exemple. يعني كتخيروا هاد او تقدر تعوضها له ب ou bien. وهذه كتعني لنا المكان. بحال دابا كتبغي تسول على شي بلاصه، تبغي تسول على المكان شي حاجه، بحال مثلا où habites-tu؟ كتسول صاحبك كتقول له فين كتسكن، فين، اين تسكن، اين، يعني غدير هاد او هذه اللي عندها لاكسون. où habites-tu؟ d'accord. ou bien où se trouve votre maison؟ où se trouve la tour Mohammed 6؟ où se trouve la mosquée؟ d'accord. ou bien où se trouve mes clés؟ تفهمنا؟ هاد او كتدلنا على المكان وهذه على الاختيار. Je m'entraîne complète avec ou et ou.
غادي تكمل بهاد او ديال لو lieu ولا او ديال لو شوا. Où se trouve la tour Mohammed 6 هذه c'est une question d'accord. قلنا on cherche le lieu كنبحثوا على المكان فين كيتواجد لا tour محمد 6 donc le lieu شنو غنديروا فيه هذه اللي عندها الاكسون. que préfères-tu شنو كتفضل لو كوسكوس ماروكان او لا بيتزا ايطاليان شنو كتفضل الكسكس المغربي ولا البيتزا الايطاليه يعني هذا كيحطك يعني devant دو شوا يعني خصك تختار ما بين هذا ولا هذا دونك غنديرو هادي ديال لو شوا ou bien غابة et la ville où se construit la tour محمد 6 يعني الرباط هي المدينة اللي فيها يعني كيتبنى فيها لا tour محمد 6 يعني او ديال لو lieu. corrige l'orthographe de ou et او دابا هنايا هما دايرين لنا دي فوت حنا باش نقلبوا عليهم ونصحوهم او اي او غير هادو ce soir ou demain شتي ها هي او الاولى دايرين لها هما الاكسون nous irons là où tu veux يعني هاد العشيه ولا غدا غادي نمشيو فين ما بغيتي دونك ce soir ou demain واش غنخليو هادي يعني هاد النهار ولا غدا او بيان دونك ماشي هادي اللي خصها تكون هادي ديال لو شوا داكوغ. غادي نعاودوها هنايا صحوها ce soir ou demain يعني هاد المساء او غدا او هي او صافي وتكمل لا فراز ديالك nous irons là où tu veux هادي صحيحه هادي غنخليوها كتدل على المكان غنمشيو فين ما بغيتي. La deuxième phrase. Où préfères-tu voyager? Où préfères-tu voyager? فين كتفضل تسافر؟ À Tanger ou à Agadir؟ هنايا où préfères-tu voyager؟ أين تفضل يعني شنو هي الوجهة اللي كتفضل تسافر ليها؟ أو المكان هنا ما نديرولهاش أو شنو خصنا نديرو لها أو صافي. Où préfères-tu voyager؟ إلى أين تفضل السفر؟ صافي. à Tanger ou à Agadir لطنجة ou bien à Agadir ou bien ما كنديرولهاش هادي يعني الاختيار واش غتسافر لطنجة أو إلى أكادير ياك او غنديرو هادي فهمنا. هادي هي حنا صلحناها وهادي صلحناها وهادي صلحناها وهادي غتبقى هي لا او تو فو صافي. ندوزو دابا لا دوزيام لا troisième question. هنا la troisième question réécris les phrases en remplaçant ce qui est souligné par ou par ou. دابا نعاودو نكتبو هاد الجمل وغادي نعوضو هاد الكلمات هادو اللي مسطرين عليهم اما بهاد او هادي ولا هاد او هادي. هادي ديال قلنا ديال لو شوا نقدروا نعوضوها ب او بيان وهادي ديال لو lieu. Iras-tu à وجدة en autocar ou bien en voiture؟ يعني غادي تمشي لوجدة في لوتوكار و بيان ولا في بالسيارة ديالك. هاد او بيان قلنا ديال لو شوا يعني هي ديال هادي داكوغ. تولي تعاود لا فراز ديالك صافي. هاني عاود كتبتها لكم ايغاتو اوجدا اون اوتوكار او اون فواتور صافي. هاد او بيان غنحيدوها ونخليو غير او. انا نسيت وكتبت هنايا بيان صافي. غادي دير غير او هادي غادي تعوضها بو. dans quelle ville passeras-tu tes vacances؟ يعني في اين مدينه غادي تدوز العطله ديالك. المدينه dans quelle ville يعني فين اين لو lieu d'accord. où passeras-tu tes vacances يعني اين غادي اين ستقضي عطلتك صافي. او يعني ديال لو lieu هادي où passeras-tu tes vacances. شتي مني كنفهموا السؤال ونفهموه بانه كيقصد لنا مكان كنديروا هاد او هادي où passeras-tu tes vacances
Je sais à quel endroit se trouve le grand théâtre de Rabat. يعني كنعرف المكان اللي كيتواجد فيه المسرح الكبير ديال الرباط. قلنا لوندغوا هو المكان، وشنو هي او اللي كتدلنا على المكان؟ هي او avec accent. d'accord غادي دير je sais où. هذه كلها غتعوضها ب او اللي عندها الاكسون. où se trouve le grand théâtre de Rabat. Préférez-vous voyager en bateau ou bien en avion? كتفضلوا تسافروا يعني عبر الباخرة ولا عبر الطائرة؟ يعني شنو كتفضلوا؟ او بيان يعني لو شوا، الاختيار، شنو كتختاروا؟ واش كتختار الباطو ولا الطائرة؟ داكوغ يعني او بيان غنعوضوها ب او اللي ما عندهاش اكسون، sans accent. Préférez-vous voyager en bateau ou هاد او بيان نعوضوها ب او en avion. داكوغ انا نسطر لكم عليها باش تبان لكم مزيان. هادي صافي. هنا درنا هادي او سو تروف، هنا درنا او باسخاتو تي فاكونس. هادي الاولى ايغاتو اوجدا اون اوتوكار او اون فواتور، درنا هادي او صافي. هادي او بلاش بيان. ندوزو دابا جو ميفالو. Je m'évalue, entoure le mot qui convient. غادي تدور على الكلمة المناسبة. ou غدير هاد او ولا هادي. où vas-tu? où vas-tu؟ فين غادي؟ فين غتمشي؟ où vas-tu؟ أين هي؟ قلنا لو ليو، مكان. فين هي او ديال اللي كان كي انديك لو ليو؟ هي هادي. où vas-tu؟ فين غادي؟ c'est le village où je suis né. يعني هذه هي القرية فين تزاديت، يعني المكان اللي تزاديت فيه. المكان هي او avec accent. مكان. veux-tu visiter la tour حسان ou la كاسبة دي وداية؟ يعني واش بغيتي تزور مسجد حسان ولا قصبة الوداية، ولا هادي ولا هادي؟ واش بغيتي تزور لا طور حسان ولا قصبة الوداية؟ دونك هادي اللي غادي نديرو. او بيان لا طور حسان او بيان قصبة الوداية. او ابيتو اين تسكن؟ اين فين كتسكن؟ المكان اللي كتسكن فيه. يعني غنديرو او افيك اكسون صافي. او ابيتو هي عندها اكسون هنايا. او ابيتو صافي. صافي مي شيغ زيليف، بهكا نكونوا سالينا على سيونس دوجوردي. على بروشين ان شاء الله.